جيت باش نولد césarienne خويا، ولدت الليلة الاولى خلاوني ما لابستش حوايجي، عريانه. داوني لواحد ال chambre ماشي فين كيحطوا الناس اللي والدات، حطوني حداهم لداخل، حدا فين كيكونوا الاطباء والمولدات. مرة فيا البرد، الشرجم حدايا محلول وانا عريانه وفاتحه وكنزف، ما كتجاوبنيش. انا خويا بقيت ليل كله كنتقرح، كنصوني على السيدات باش يدقوا لي البرا. جات عندي وحده مع الوحدة اختي دق لي برا ديال الالام، راه فيا الحريق. كتقول لي اختي راه دايرين لك السيروم وداقين لك البرا. خرجوني عداوني لدارنا عند والديا، لبستني ماما، سالينا جلست خويا باقا كنتالم، باقا كنغوت. شنو نقول ماما؟ قلت لها ماما فيا الم ماشي عادي، عيطي ليا غير على الطبيبة اللي ولدتني تجي تشوفني. تجي جا وحده كتورك لي على كرشي، قالت لي اختي راه غير les gaz، راه هادشي غير نتوما بنات اليوم فيكم التبوحيط. كنحس بكرشي عامرة بالماء، كل واحد الالام اللي ما كنعس لا بالليل لا بالنهار. خاصك تمشي تفتحي. تخيل انا باقا يلاه السيمانة باش والده، كنقول لها علاش شنو كاين؟ كتقول بنتي الحاجة اللي غنقول لك خاصك تفتحي ضروري، حالتك صعيبة. يا بنتي غنقول لك جوج الحوايج، فتحي ولا سيني على الورقة ديال الموت ديالك. دابا شنو عندي؟ قال لي يا بنتي الطبيبة اللي ولداتك دارت لك روينه في كرشك، دعيها وما تخليش، ما تسامحيش في حقك. قال لي تعدات عليك. كتقول نسيتو فيها مقاس ولا فاصمه، هما يبداو يضحكوا قالوا لا ما نسينا فيها والو، غير كرشها قيحت. راه القيح ما يمكنش يجي ويتكون الا كان ناتج على شي حاجة منسية في الكرش ديالي اللي هي 90% فاصمه اللي كيقولوا، حيت فاصمه اللي كتقيح. تخيل خويا مني وركوا لي على كرشي، تخيل كثرت مع عامرة بالقيح، القيح ترش ليهم على وجههم.